خواتاتي، هنا عندي معلقه تاع فرينه عامره غادي نديرها. نحمصها مليح فيها. هي على حسب ال moule اللي عندك. نوريكم انا ال moule انا بهذا الزجاج. خواتاتي هنا هاك بعد قادت عندي فيها فرماج حطيت عليها. انا باغيتها شويه هكا خفيفه، مش باغيتها عاقده بزاف. اللي بغاها عاقده بزاف يدير الفرماج. شويه تاع الملح، غير شويه ما نكثروش، ما نعرفوا الفرماج فيه الملح. شويه تاع فلفله كحله كبابه، انا نبغي حاره. نحرك مليح مليح. خواتاتي انا هنايا كانت عندي المقارون فيتها الماء والملح وشويه تاع الزيت وصفيتها وخليتها. كان عندي ثاني شويه لحم فتتو معاها، واللي عندها الكاشير وهاد الصوالح غادي ندير عليها هذا. نخلط كلشي. الصراحه بهذه الطريقه ياكلوها. انا شخصيا ما ناكلهاش، زعما ندير لها لاصوص ولا مرقه ولا ما ناكلهاش، بصح هذه الطريقه تجيني بنينه بزاف. خواتاتي هنا كان عندي شويه فرماج رابيت عليها، غادي ندخلها معكم للكوشه واحد 10 دقائق ولا غير ما تتجمر وتبرد راسها شويه ونولي معكم. خواتاتي هاني نحيتها معكم، هذا وين نحيتها، بغيت نقسمها معكم باش تشوفوا. شوفوها تجي لاصوص، ما تجيش ناشفه بزاف. تجي شوفوا خوتي لاصوص تاعها ما تجيش ناشفه. كما انا عندي راجلي يبغي الحاجه تكون فيها لاصوص، ما يبغيش الحاجه ناشفه. وهذه هي مع وصفه، نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. خواتاتي كان هذا هو الحشان تاعي شاركته معكم. ان شاء الله هذه الوصفه تنال الاعجاب تاعكم، والفيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.